اخي المواطن الجزائري، اذا عندك يماك ولا اختك ولا بنت اختك ولا اي وحده مرا من la famille جوز permis de conduire وتجي تسقسيك، تسألك est-ce que ندير في le dos d'âne، ندير frein و embrayage يعني، ولا embrayage و frein، ولا ندير frein وحده؟ La réponse تكون هنا. نتوما كامل ولا la plupart تاعكم ديروا هكذا، باش توصلوا la réponse. عندكم كي نسقسوكم على ال A جاوبونا على ال B، s'il vous plaît. كي نسقسو A جاوبو A، كي نسقسو B جاوبو B. Quand même رانا des débutantes، لازم تروحوا معنا وحده وحده. ميرسي.